لك الأكوان جارية لما قدرت من أمدي بهامدها بذي الكبد بجاهدها بذي الرشد بظاهرها بباطنها برحلة أمسها لغد بما نصبت رواسيها بما رفعت بلا عمد بأولاها بأخراها بدار البؤس والرغد بما لم يخطو في بال بما لم يسر في خلد تسبح وهي خاشعة بحمد الواحد الأحد فمن قلب إلى شفة ومن أزل إلى أبد.